انا شوف الشيء اللي كان يعني تقدر تقول حاز في نفسي انه محرز ما لازمش يكون عنده خروج. هذا نداء نوجهه، شوف، نداء نوجهه. تفضل. الشعب الجزائري باش يحمي محرز ويكرم محرز. وايضا انا عندي نداء نوجهه لاب الجزائريين كلهم اللي هو السيد رئيس الجمهورية انه باش يكرم رياض محرز. على سبيل المثال نعطيك، لو تتذكر لما زيدان توقف من اللعب، شكون اللي كلمة قال له عاود رجع؟ شكون؟ كلمة رئيس الجمهورية جاك شيراك، هو اللي طلب من زيدان باش يعاود يرجع. من رايك محرز ماكش مع اعتزاله؟ لا، نحتاجوه، ما عندناش لاعب في مستوى محرز. واحد يكونوا عاقلين. ثم توجه نداء انه رياض محرز يولي المنتخب. اكيد، ومازال يلعبوا برونالدو، مودريتش مازال يلعب، ميسي مازال يلعب، لاعبين كبار، حارس تاع كاب فير 41 سنة مازال يلعب. خاصة انه محرز في ظرف حساس، مع انه النادي تاعو ما خلاش معاه وفسخ العقد، يعني عنده استنى انه الوقفة تكون من الجزائريين معاه. اكيد، لا محرز عنده تقدر تقول.